الخير، صباح النور، نتمنى انكم تكونوا مزيان، صحتكم مزيانه. شكرا عاوتاني على لي كومونتير ديالكم الزوينين بزاف. اخر فلوق كتفرحوني بزاف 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 على خداكم عليا. الوغ اليوم نهار السبت كنتلاقاو في فلوق جديد ان شاء الله. غدوزو معنا لا جورني هادي 11:30. حنا عاد خرجنا من الدار، فقنا مع جوج ديك 9:30 ياك 9 بحال هكاك. المهم ولينا كنفيقوا، انا كنت كنفيق بكري، معدنا ولا كيفيق بكري. دونك فوالا غادي نمشيو نفطروا برا باش نبدلو شي شويه هكا الجو. راكم عارفين توت لا سيمين كندوزها في الدار، هي هكا شي حويجات هكا بساطين اللي كيخليوك تهرسي شي شويه ديك لا روتين ديالك وصافي. دونك بتات غادي دوزو معنا الويكاند كامل. دونك غادي نمشيو دابا نفطروا، وعندي شي حوايج خصني نمشي نشريهم، غادي نديكم معايا فين ما مشيت بيان سور، وغنبارطاجي معكم كلشي ان شاء الله هذا الويكاند هذا. دونك فوالا خليكم معايا، غادي نمشيو نفطروا وعاد ابخي نمشيو نشوفوا شنو نديرو. وصلنا للسيما باش نتقداو داكشي اللي خاصنا، وعاد ابخي نمشيو للدار. ديما فاش كنجيو ناخذو لي دونتيفريس تنحيرو انا واحد، كل مره شنو تنجربو. ناخذ هاد المره هذا ديال القرنفل. اختار عندنا عرفتي اللي جا ندوز هي نفس الاشكال ديال الدونتيفريس. شم هذا زوين، هذا زوين. دابا غنزوق دابا نديرو غادي نمشي. يلا سيريش هذا الله هذا اللي كنعجبنا ديك المره. وجربناه هذا ديك المره، زوين هذا في الحقيقه. بقى منه واحد. زوين، انا نوريكم. زوين هذا صافي. يلا ناخذ هذا. كورس دان ديريكسيون الدار. حنا عاد دخلنا نبدل الايو لاكوش ونقيو العوينات. ايو شكون اللي خرج اليوم؟ شكون اللي خرج؟ شكون كيدير لك بابوني؟ شنو كيدير لك؟ شوف هذا كيقلب عليك. شوف هذيك هاني انا بغيت يدور. بابو ايو بسم الله عليك يا خلاتي. بون بدلت الايلان حويجاتو، خدت البيبون راه ناس. دابا كنا نورمالمون غنوجدو الغداء انا وعدنا في الدار ونتغداو في الدار. تعيطوا لي بارون ديالي دوكو غادي نخرجوا نتغداو على برا. ما عرفت مازال ما عرفناش فين غنمشيو. دونك كل واحد تيقول لك اللي بغيتو نتوما، حنا اللي بغيتو نتوما. دونك حنا غادي نخرجوا نشوفوا ديك الساعات فين غادي نتغداو. ما كاينش ان بروغرام زعما بريسي هذا الويكاند هذا، راه حنا فين ما مشينا حنا غاديين وانتم راكم معانا. بون خديت لي نوي، هاد لا ماركه ديالي تناخذ زوينه. دزنا لا فارماسي خدينا رينوميسي ديال بران باسكو عندنا كان فيه تقصاص هاد الايام هادي، وهادشي مابقاش لينا في الدار. درنا ستوك ديال ابتاميل ديال الحليب ديال ايلاند صافي. خديت ساني كروا، جافيل، فيري، دونتيفريس وجيل دوش راكم شفتوهم. داكشي استفوا عندنا لو طون اللي كنت انا كنبدلو كنرد على ايلاند. وشنو اخر سيشلانج هو اللي ما لقيتش. حتى العشيه ان شاء الله الا خرجنا ونمشي ندوز للكارفور اللي بحمريه نشوف. صباح الخير، صباح النور، نتمنى انكم تكونوا صبحتوا مزيان. دونك قلت لكم صباح الخير باسكو اليوم نهار الاحد سي لو لوندومان. ما كملتش معكم صراحه الفلوق البارح. تغديت مع لا فامي وبقات معنا لا فامي، دونك وبات معنا. دونك الصباح عاد مشاو فطرنا. يلاه دابا لقيتوني غادي نخرج انا وعدنا باش نمشيو. اول حاجه غادي نديروها هو غناخذوا ان سيش لانج، غنمشيو للكارفور اللي في حمريه باسكو ضروري خاصنا، حيت فريمون الحوايج تبارك الله بداو تيكثروا بزاف بزاف بزاف. وداك سيش لانج يعني مابقاش كيهز ليا كلشي، و جو سوي سونسي انني ندور لا ماشين واحد 2 حتى 3 فوا باغ جور. دونك فوالا ضروري خصني واحد اخر باش نديرو في البالكون الاخر. اي فوالا دونك غنمشيو نشوفوا واش غادي نلقى داك الموديل اللي كنت باغا في حمريه، وغنديكم معايا بيان سور. وشنو اخر كان خاصني شي حاجه اخرى مهم غادي نديرو دويره فيها، وكلشي اللي خديتو غادي نبارطاجيه معكم. صافي هادشي اللي كاين. دونك اليوم ما شاء الله غادي تكملوا معنا عاوتاني هاد النهار هذا باش تكونوا معنا الويكاند. دونك اليوم نهار جديد وموتيفاسيون جديده. دونك غنمشي نبدل حويجاتي ونوجد ايلاند نخرجوا اونصومبل.
وهشام. شكون اللي غادي يدير اون بتيت سورتي؟ شكون مامي؟ شكون غادي يخرج مع مامي وبابي؟ خليها غادي تلف. ولكن هذه تقدر تخش كراش من هنا. ايوا قلتي غادي نهزوها غادي طيح. ايوا ولكن ماشي مشتته طاحت. دائما تتقولوا لي جيل بارطاجي معنا شنو كتبقاي كتكوني لابسه زعما في لي فلوغ، ودائما تنسى. انا صراحه زعما بعض المرات كنتبع الموضه، بعض المرات ما تنتبعهاش، كنلبس داكشي زعما على اللوغو ديالي وداكشي اللي عاجبني. الوغ لبست هذا السريويل هذا فواحد الموف زوين، بلاتي نحط لكم باش تشوفوا ها هو كيفاش داير. طايوط هذا خديته من ديفاكتو ب 129 درهم. نورمالمون دايرين 250، غير هادو كانوا بقاو فيهم يمكن شي دو بياس يمكن وداروا لهم الصوت، دونك خديت هذا واحد في هاد لا كولور هادي عجباتني، ان بول بلون بازيك، وهاد الجاكيت ديال الجين هادي كتعندي فريمون شحال هادي صافي. هادشي كاين ولي ستاسويت اوبا صافي. واش عارف خليتو هكا مطلوق ودرت هاد الشفنجه هكا بالفوق. اي ليتس جو. بون ليشي غير حنا خرجنا شميشه هاد النهار، جو زوين. البارح كانت الشميشه ولكن كان الريح، اليوم ما كاينش الريح فريمون الصح، كتحسوا بالجو زوين ديال شي بيكنيك صراحه. حنا وقفنا في واحد البلاصه، خديت اون فوتو اللي غنحطها ان شاء الله sur انستغرام. غنخلي لكم لو كونت ديالي انستغرام هنايا باش تكون ديجا تحطات. بياش غتكون فاش تحط هاد الفلوغ غتكون ديجا تحطات باسكو انا غنحطها دابا شي شويه. دونك ما تنساوش تابوني على الكونت ديال انستغرام. اي ليتس جو. هوبا شميشه مامي. نبغي واحد البسكوي بنين كنا خدينا اون سول فوا دوبي ما عقلناش عليه. هذه هي اللي كنتي قلتي لي ديك المره. لا هذه شوكولا ماشي. ها شوكولا. واش هذه ديال البنان؟ هذه لا لا هذه لا ليست. يا خو تبخون بنان ما عجبتنيش. ما فرامبواز زوينه. جينا على ود السيشلانج في الاخر ما لقينا السيشلانج. شوفوا باش خرجنا بون تنوصل نبارطاجي معكم هادشي ان شاء الله. حنا غنمشيو لقيصريه الريحان، جو بونس غنلقاو فيها دوك لي سيشلانج. يلا تفكر عندنا دابا دونك غادي نمشي ندخل نشوفو واش كاين. اسبيرون يكون باسكو فريمون خاصنا ضروري عرفتي واحد الكركار ديال الحوايج خصهم يتنشروا. انا وصلت القيصريه لقيت السيشلانج زغرتو تنوصل للدار نوريه لكم. صافي هما كيجمعوه ليا باش نمشيو. شوف يس بيبي امين. شيري كنرجع معكم لا كويزين. حنا يلاه دخلنا. شميشه جو زوين والله ما سخيت ندخل. انا غنبارطاجي معكم شنو خدينا. كتمشي زعما على حاجه كتصدقي بشله حوايج. مامي وي جيتيم. الوغ هاد قيصريه الريحان صراحه تلقى عندهم بزاف ديال الحوايج مو شير على لي كروند سورفاس. ما عرفتش بعض المرات ما كنفكرش فيها. بحال دابا هادي لقيتها البارح في واحد لا كروند سورفاس ب 79 درهم، الوغ انا خديتها منها ب 45 درهم. راني الا حتى ديك الكراده ديال القديم باسكو صافي وفلا الاجل ديالها، دونك خديت هادي. هادو راه عاديين تعلق من هنا. هادي خديتها ب 45 درهم وكاينه الكبيره منها دايرين بشي 60 درهم. الوغ من مرجان منين اسيمو ولا كارفور
دونك خديت هاد لي شيبس هادو. الوغ هادي ديال تشيز وهادي ديال كينوا. فوالا هادو فيغان. من بعد هاد البسكويت هذا ديال الحامض عندنا عنده مع هادشي ديال السيترون. خدا اللوز. هاد لا مارك هادي رخيصه وبنينه، اللوز مقرمل ومملح. الا لقيتوها خذوها باسكو فريمون بنين زوين. انا هاد اللعيبات هادو كيديو مع الخدمه كيبقاو يتخصق بهم. خديت فروماج لابريك هذا ديال كارفور نيت. عندنا نخدا برينغلز وخدا هاد لي كرانشي تا هما كيديو معاهم. خدا هادي ديال الفرومبواز وهادي ديال البنان. نورمالمون تياخد حدا ديال الشوكولا ما بقاهمش، اول مره غادي يجرب هادو دونك ما عرفتش انا كيفاش دايرين. واخا كتشوفوا لي كورس فيهم بزاف ديال هاد التخربيق هذا، انا دابا هادي راه ما نقيسهاش. بحال دابا هاد كوكي هادي جوغ ما كتلقاوني زعما كناخذها. انا جو سوي اونتي صودا، هادشي ما تناخذوش نهائيا. سوف كو عندنا اخر همو هي الماكله، زعما تقولي ليه لا نقص شويه من هادي ولا داكشي ما عندوش في القاموس نهائيا. Voilà, pour ne pas me juger, je suis diététicienne nutritionniste, tout cela كل هادشي je me fais plaisir. Alors comme quand tu vois الماكله ديالي كناخذ لا كريم فريش فرomage بزاف ديال الحوايج، مي كاينين شي حوايج فريمون بحال دابا هادي نو كاع نهائيا، زعما كاع معروفه عليا في لا فامي نهائيا واش كنقيسها. مي كما قلت لكم عندنا معايا دونك ضروري كيخصو ياكل شي حوايج بحال هادو. زعما قلت لكم عندنا اخر واحد زعما يتبع ان بروغرام اليمونتير ولا شي حاجه اللي كنت ناخذ هادشي. راه كنت كناخذ معاه زعما هادشي ما تلقاونيش في هاد لا فورم هادي، تلقاو عندي شي كيرش وداكشي. دونك كما قلت لكم جو مي في بليزير اون ميم طون تن ايكيليبري. درت رجعت ليا لا باتري قلت لكم فاش كنشوف راسي زدت هكا شي شويه د كيلو ولا حسيت براسي شي شويه ثقيله دونك تنزير السنطه. سينو راه جو مي في بليزير الا كنت مسافره ولا كنت فريمون جو مي اونفي د شي حاجه هكا بغيت ناكلها كناخذها. مي شي حوايج عندي ما كيتخادوش نهائيا زعما كاع كاريمون. اي فوالا دونك واخا كتشوفوا هاد لي كورس بحال هكا راه سي با بور موا سي بلوس بور عدنان. مي كيما قلت لكم جيسي انني نونطامي واحد لافي اللي شي شويه سين ايكيليبري. هو السر زعما علاش ما كنزيدش في لو بوا، راه كون شفتوني زعما كنت كناكل زعما هادشي وكنشرب المناضه وكناخذ هاد لي شيبس والتخربيق زعما شاك جور داكشي، راه ما تلقاونيش في هاد الوزن هذا. دونك فوالا غادي نكملوا. وي هاهي الحمد لله. ابخي خديت دي شامبينيون، بروكولي، هادي افوكا، صافي زدنا شويه ديال البطاطس. صافي هادشي اللي كاين. بوغ هاد الشيبس هادو كيما قلت لكم فيغان، هادو كتلقاوهم في كارفور راه زوينين زعما سورتو هاد ديال الفرomاج راه كتحسوا براسكم فريمون تاكلوا بحال الشيبس. هادي كينوا، كاين لونتي، كاين بزاف. اي فوالا دونك غادي نرد كل حاجه بلاصتها ونتلاقاو باش نوجدوا لي نوي ديالنا. ملي كنستف هادشي نسيت ما وريتكمش السيشناج. بون خديت فينالمون هذا ديال البلاستيك. انا عندي صراحه ديال الحديد وكيجيني خفيف، كنطويه دغيا وكنحلو دغيا. هذا شويه ثقيل. لانكونفينيون اللي كاين في ديال الحديد راه كنت لقيت ديال الحديد غناخذ ديال الحديد الصراحه باسكو الا براتيك. لانكونفينيون اللي فيه هو انه كيصدي وكيطلق في الحوايج. طبعا انا شي وحدين كنت نشرتهم كيطلقوا لي واحد النقيطات باسكو دابا داك تصدى. هذا ديال البلاستيك ما غادي يصدي ما والو، مي كومان دقيق. فوالا هذا خديته ب 175 درهم من لين قصرية ريحان. فوالا هادشي اللي كاين. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, my soul into the masses, write down my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache. From the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh.
الدجاج ديالي قطعته انا كنحشي شويه. البولي ضروري ديروه في هاد لا ماريناد هادي. الا بغيتو يصدق لكم الوك ديالكم زوين غديروا فريمون شويه ديال الملحه، بزار، ثومه بودر، واهم حاجه هي الصوجا. فريمون غديروا اون بون كونتيتي ديال الصوجا. غتشوفوني في الخضره ما درتش كاع زعما لا ملحه لا حتى حاجه، باسكو غير هاد لا ماريناد هادي راه غادي الخضره غادي تشربها. صافي غادي نخليه هكا غير بما يطيبوا لي دوك الخضيرات اللي درت هكا يتشحروا شويه، وعاد ابخي غادي نكب عليهم البولي ديالي. الوغ لي شيري، هاي الخضيره ديالي هنايا نزلت، غنزيد البولي. فوالا صافي هنا غندير الماء يغلي حتى يبدا يغلي ليا، عاد ندير لي نويد ديالي باسكو كيتعجنوا. اون فوا يغلي الماء كنحطهم واحد 3 حتى 4 ديال الدقائق وكنحيدهم باش ما يتعجنوش ليا. صافي هنا غادي ندير لي نويد ديالي، انا غندير 3 نحسب واحد 4 دقائق تقريبا وغنحيدهم. كنحاول غير نحلهم شي شويه هكا باش يترخفوا. فوالا هكا كيتحلوا دغيا تيطيبوا فريمون دغيا، غير وحداو معاهم باش ما يتعجنوش ليكم ويجيو فريمون زوينين. صافي هما تحلوا. اونتر طون شوفوا الولينه نشير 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 نشير. ها هو هذا هو اللي خديت باش نبين لكم باش تشوفوا. ولكن عندنا صراحه ما عجبوش باسكو سي با براتيك، شويه ثقيل باش تحليه وباش تسديه، ماشي بحال هذاك ديال الحديد اللي عندي خفيف. مي بون كان ضروري خاص. لينو راه طابو هادو هنا. صافي غادي نهزهم. مزيان يتهز معاهم شي شويه ديال الماء باش يتميلونجاو ليا مزيان مع هاد الخضيره هادي. صافي هنا غادي نحاول ندمج هادشي كامل مع بعضياتو. وهما لي نويد ديالي واجدين. يمكن هنا غنزيد شويه ديال لاصوص الصوجا. الوغ هنا لي شيري غنصاوب كوم ديسير هذاك لو بارفي ديالي ديال لي غرين دو شيا ياغورت وفروي. سولتوني بزاف شنو الفرق ما بين شنو هذا بعدا. الوغ هادو راه سو سون دي غرين دو شيا هما بحالهم بحال هادو، غير هادو بيضين وهادو كحلين. صافي دونك لا ديفيرونس اللي فيهم زعما ديتيتيكمون بارلون هادو فيهم بلوس دونتي اوكسيدون كو هادو، زعما هي با اون غراند ديفيرونس. زعما فو ميو تاخذوا الكحلين كل بيضين. انا حيت عندي البيضين دونك جو في ان ميلونج. هنا عندنا ندير غير البيضين وهنا انا درت ان ميلونج ديال البيضين والكحلين. صافي غادي ندير فوقهم ان ياغورت ودي فروي وهادشي اللي كاين. لي شيري ما رجعتش معكم من قبيله باسكو صافي مشيت سكن السراح تفرجت وكلشي. يلا دخلت لا كوزين غادي نجمعها. مي افون غادي نكلوتوري معكم لو فلوق حيت جو بونس هاد الفلوق هذا غادي يجي شويه طويل. فوالا دونك نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل. غرو بيزو، ما تنساونيش بلي لايك. باي باي.